السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. النهارده هنعمل مع بعض اكله اقتصاديه وحلوه قوي ان شاء الله، تعجبكم وموفره جدا، مش هتكلفك اكتر من 20 جنيه يمكن اقل كمان. هنعمل مع بعض عجه او شكشوكه زي ما تسموها يعني. معانا المقادير بتاعتها ايه؟ معايا 6 بيضات او 5 زي ما انت عايزه يعني، ومعايا نص كيلو بطاطس مهروسه، ومعايا قرن فلفل اخضر لو عايزاه حامي مفيش مشكله خالص، ده بارد يعني، ومعايا ربع كيلو طماطم مقطعه صغير، ومعايا خضره مشكله كزبره وبقدونس وشبت، ومعانا كمان بصلايه مقطعاها صغير، ومعايا البتنجانه دي هقلها جنب الاكل طبعا، ومعايا الملح بقى الملح وشطه وكمون وفلفل اسود، ومعايا كمان ذره صغيره خالص بيكنج صودا اللي هي كربوناتو يا جماعه، هي كربونات بتتحط على الطعميه، بقى هحط شويه صغيرين خالص على سن المعلقه. تعالوا بقى على البوتاجاز ونشوف هنعمل مع بعض ازاي. كده يا حبايبي احنا على البوتاجاز، حطيت صينيه لان هعمل فيها الاكل الوجبه بتاعتنا في الصينيه يعني، مش هغير حاجه. حطيت صينيه وحطيت فيها شويه زيت، هنزل عليها بالبصله كده يا حبايبي. احنا على البوتاجاز طبعا حطيت البصله مع شويه الزيت وبقلب فيها، مش هتغمق يعني، هي دوبك بس تدي لون ذهبي خفيف خالص او تدبل يعني زي ما انتوا شايفين كده. جميله جدا يا جماعه، ان شاء الله تجربوها بالطريقه دي هتعجبكم جدا، وولادنا كمان بيحبوها قوي يعني. ممكن تحطي فيها بطاطس وممكن تستغنوا عن البطاطس خالص، بس بالبطاطس بتديها وجبه غذائيه وجميله، يبقى فيها نشويات وبروتين في البيض كمان، يعني وجبه غدا متكامله. كده حبايبي البصلايه دبلت خالص، هي بتغير في اللون الاصفر. هننزل بقى بالطماطم، ربع كيلو طماطم مقطعه صغير شايفين كده. هنسيبها بس تتسبك مع بعضها دقيقتين بس وهرجع لكم تاني. كده يا حبايبي حطيت الطماطم زي ما قلت لكم معانا على البصل، دبلت خالص. هنزل بقى بالفلفل، عايز تحطي حامي مفيش مشكله خالص، حطي حامي. هنديها تقلبتين حلوين كده مع الفلفل زي ما انتوا شايفين كده. هنزل بقى كمان بالبطاطس بتاعتنا، متاخدش وقت خالص يا جماعه، كل الموضوع كله ما بياخدش اكتر من ربع ساعه. واهرس جامد زي ما انتوا شايفين. وانزل كمان بالخضره بتاعتنا. الخضره دي يا جماعه كانت في الفريزر عندي يعني مش طازه، في الفريزر شايفين كده. والبهارات بقى كلها، الملح والفلفل الاسود والكمون والشطه والكربونات، سنه صغيره خالص كربونات كده. كده يا حبايبي حطيت كل المكونات، ما عادش الا البيض بس. هنزل بقى بالبيض اهوت، معلش الصوت عالي عشان الجيران بس عندنا صوتهم عالي شويه. هقلب بقى كل المكونات في بعضها كده زي ما انتوا شايفين كده. بقلب كويس قوي واظبط كده، اظبط الصينيه وشها كده عشان هدخلها الفرن تاخد لون بقى يعني. هسويها من على البوتاجاز من فوق كده، هسويها من ارضيه الصينيه كده. حبايبي استوت خالص اهي، هندخلها بقى الفرن تاخد وش وتكمل سواها من على وش الصينيه، وهوريها لكم بعد ما تخرج من الفرن. حبايبي خلصت الوصفه بتاعتنا النهارده، عملت صينيه العجه بتاعتنا ديت جميله جدا، وعملنا وقطعت كمان خيار، وده الليمون المعصفر اللي كنت عاملاه معاكم، وعملت كمان بتنجان، قليت بتنجان مع جنب الاكله الجميله ديت. دي وجبه غذائيه متكامله وبسيطه جدا وموفره جدا يا جماعه، جربوها. هقطعها بقى واطلع منها معاكم. بسم الله الرحمن الرحيم.
هطلعها معاكم بالمعلقه كده. وقد ايه جميله. بطاطس كمان مديالها ايه يعني قوام جميل جدا، تقطع بسهوله مكعبات وهي سخنه لسه خالص، كمان لسه مطلعاها من الفرن حالا. يعني جميله جدا يا جماعه، جربوها ان شاء الله تعجبكم، ريحتها كمان تحفه. مش كل يوم بقى لحمه، مش كل يوم سمك، مش كل يوم فراخ، لا نغير بقى اكل بسيط خالص، هو جميل جدا في كل بيت، يعني مكوناته في كل بيت حاجه كده يعني خيال. شايفين جميله جدا يا جماعه والله، طعم كمان جميل، هتعجبكم ان شاء الله. وبقى عايزه اعتذر لكم بقى على الصوت العالي اللي ظهر في الفيديو، الجيران بقى وزي ما انتم عارفين الولاد، ربنا يهديهم يا رب. ده يا جماعه وصفتنا النهارده، يا رب الوصفه تعجبكم. لو عجبكم بقى الفيديو لايك وشير واشتراك في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.